السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. أزول فلاون، مرحبا يسمون دي la chaîne نون بينا لاند. سمحولي ما كملت لكمش la suite des gâteaux تاع العيد، الله غالب ما كفانيش الوقت، بصح كامل مديته لكم واللي هي la base او القاعده. وهنايا كيما راكم تشوفوا في هذا المشوك، الله الله، جا مشقق ومعسل et bien doré كيما تحبوه bien sûr. روحوا معايا تشوفوا كيفاش خدمتو. Et pour la pâte تاع les sablés حطيتها لكم في la vidéo précédente، et pour vous faciliter les choses تلقاو le lien ولا الرابط في صندوق الوصف، يعني تكليكيو عليه تخرج لكم la vidéo. Et donc نبداو بسم الله في notre recette. كيما راكم تشوفوا هنا الكاوكاو حمصتو bien حتى وين ولا doré et درتو بجيه باش يبرد. هنايا la pâte راني حطيتها لكم كيما قلت لكم في la vidéo précédente كيفاش نخدموها et tout. انا de préférence نديرها في le pétrin باش تجيني هكذا bien crémeuse. تولي هكذايا نفرغوها في القصعه pour qu'on puisse la contrôler، surtout مع الفارينه، et باش ما تجيناش يابسه. باش نقسمها على حسب les modèles اللي راني حابة نخدمهم. كيما هنايا راني نزيد بشوية la farine، من بعد ماشي باليد اللي راني نخلط بها، اليد الاخرى نقية، نجبد شوية من العجين باش نشوف est-ce que راهي تلصق في اليدين ولا لا لا باش نحبس. كيما هنايا حبيت نقسمها على زوج باش نخدم غير deux modèles كيما راكم تشوفوا. C'est bon، puis نحيت نص درتو de côté، سبقت خدمت بهذا، خدمت الاولاني هنا باش تقدروا تزيدوا تكملوا la farine et le modèle اللي راكم حابين تخدموه. راكم تشوفوا مليح مليح، يعني راهي باينة la vidéo nette، étape par étape. كما قلت لكم ما نحبش نحي لكم كامل المقاطع، راني نجري فيها شوية mais على جال باش تستفادوا تشوفوا كلش. هيا بالك تخدعكم la pâte يجيب لكم ربي خلاص تلمت، نتوما حتى وين تشوفوها في يديكم ما تتفتتش، c'est bon، يعني c'est bon تلمت très très bien. ديروها dans un sac de congélation ولا papier film وتحطوها بجاه. هنايا النص الاولاني تاع la pâte باش نخدم به les sablés ب la confiture، et le deuxième modèle اللي راكم تشوفوا فيه راني نديرلو بزاف le zeste de citron اللي هو le faux مشوك او المشوك الكاذب. حبيتو مشوك تاع noix de coco، حبيتو ديروه بالجوز باللوز باش حبيتو. انايا كيما قلت لكم انا نعطيكم les idées، نمد لكم les astuces، نمد لكم la base، وانتوما la recette تخدموا بها ولا لعبوا بها كيما تحبوا. هنا زدت الكاوكاو هذاك اللي حمصتو ورحيتو، زدت deux paquets de levure chimique تاع نواره، درت انا deux paquets باش تجيكم bien مشقة. ما تنساوش le jus de citron، زدت لها شوية la vanille en poudre. انا je préfère هذيك en poudre de préférence، على بالكم شرو هذيك تاع الميزان en poudre، ديروها dans une boîte de congélation en verre باش يعني تطولكم et ما تفسدش. راكم تشوفوا لميتها، parce que كي تسبقوا في الكاوكاو et tout ما تزيدوا la farine، ديروها تاني dans un sac de congélation على باش ما ديرلكمش هذيك القشرة ولا تيبس لكم، تقعد ديما طرية. هنايا في le bol سبقت درت jaune d'œuf، les jaunes d'œufs درتهم حطيتهم بجيه باش ندير بهم حاجة واحدة اخرى. نسحقوا هنايا le blanc d'œuf. Le blanc d'œuf طريقه اللي موالف نخدم بها انايا، موالف ندير دائما وين يكون البيض، قلت لكم دائما ندير قطرة تاع الخل ونزيد la vanille. درت قطرة خل et la vanille، خلط le blanc d'œuf هذاك، والله ما تجيكم كامل ريحه البيض، même في la pâte وين يكون البيض ديروا قطرة خل. هنايا جبت هكذا des boules نقيسهم من قبل، شوفوا جبت قبل une boule كيما شفتوا au début، درتها داخل les caissettes هادو اللي عندي باش نشوف à peu près شحال يوزنوا. درت مع الاول 50، بعد شفتهم بزاف بزاف كبار، عاود وزنتهم نقصت لهم درتهم 40. شفتوا كي طابو et tout كيفاش خرجوا، جاو سوا سوا، جاو بزاف شابين الله يبارك. Voilà هنا يعني نوزن فيهم 40. يعني شوفوا في كل المجالات كي تبعوا les conseils et tout والله العظيم غير تنجحوا ويجيكم كل شيء ساهل. وهنايا étape par étape كيما شفتوا وجدت قبل les boules puis وزنتهم. لازم تكونوا bien organisés في خدمتكم، توجدوا كل شيء من قبل باش هكذا ما تخلط لكمش الحالة وكذا وتكرهوا وتعياو. لازم تاني il faut aimer ça، فهمتوني؟ كيما راكم تشوفوا هنايا راني درتهم، je les ai plongés في blanc d'œuf، قطرتهم ب la fourchette، puis après درتهم في الكاوكاو، puis درت لهم حبه لوز من الفوق. نتوما دبروا ريسانكم، كل واحد واش يدير. سييت ندير لهم، سييت حبه بهذوك العقاش argenté رقيق، ما جاونيش شابين، ما عجبونيش، puis درت لهم حبه لوز. كي طيبتهم au four bien، كيما شفتو تشقوا très très bien، جاوني bien dorés. درت لهم من الفوق مغرف كبيرة تاع هكذاك سخونينه، درت لهم مغرف كبيرة تاع العسل، bien sûr يكون بارد. بكري كنت ندير لهم، نحيهم les caissettes، je les plonge داخل une marmite ولا كاسرونه ولا معمره بالعسل، ونعاود ندير لهم les caissettes واحد اخرين. mais دوكا سييتها هكذا باش ما يجوش بزاف بزاف، ما يقهموكمش، en plus de ça ما يتعمروش بالعسل، يجوا هايلين، مبسين من برا، معسلين شوية من الداخل، طريين. عجبتني انا هاد الطريقه، سييتها وليت نخدم غير بهادي. je ne vous cache pas، ولا غير هايله، سيوهم ولا غير تنجحوا فيهم، بزاف بزاف ساهلين. شوفوا ب la pâte تاع les sablés، شوفوا واش تقدروا تخرجوا. شوفوا الله يبارك كيفاش جو bien dorés، مشقين كيما نحبوهم كامل. حبيبات تاع اللوز جاو تاني، شفتوا la brillance تاعهم، ماشي غير دوكا، والله غير même après. نشوفوا الله يبارك شحال من حبه تخرجوا لنا. même وإذا تكون عندكم مناسبة ولا يجوكم ضياف، vous les présentez هكذايا، tellement شابين، الله يبارك، بزاف بزاف بنان. الصورة راهي تعبر على روحها. باش ما تجيش la vidéo طويله، la deuxième pâte ولا la deuxième recette تاع les sablés خليتها لكم في la prochaine vidéo ان شاء الله. بعد ما برد مليح notre gâteau، قسمت لكم حبه، جا croustillant من برا، من الداخل شوفوا كيفاش جا معسل، الله يبارك، طري، même ماشي معمر بزاف بالعسل، غير من التحت. شوفوا même la couche هذيك التحتانيه راهي bien dorée، تجي croustillante، ما تنشبعش، الله يبارك، معمر بالقارص. À la fin نقول لكم ما تنساوش les likes، les partages. اللي راهم جدد معنا ما ينساوش يشتركوا في القناه، يفعلوا الجرس لكي يصلهم كل جديد. مرحبا بكم.